هيك صاروخ. هو اجى شوي شوي مثل Pink Panther هيك. مثل Pink Panther ايه. وفقعوا. اتاري الشرموط ما كان لابس. فتي خي... فتي يشلح بالزوط بالحمام. اتاري كان فايت عم يشلح، ما عم يفرش اسنانه، لا والله. وفت بالشبك لجوا، فت بالشبك. فات، ما لقيت الا عم بصرخ صرخة لميت الاوتيل، لدرجة مديره الاوتيل طلعت دقت الباب. ايه خلص فقعت زبر. يا عيسى من صر... وانا صرختي بتجي على محن شوي. ايه يعني مش اي صرخة. كيف يعني؟ يعني حتى صرختي بتجيب الظهر. كيف صوتها يعني؟ يعني هيك هيك بصوت اعلى. يا حول الله، انغدرتي زبر انغدار هلا. انغدرت بس. ولما انغدرتي انت بعدين شو عملتي؟ شو قلتي له؟ حكيتي معه شيء؟ سويتي معه شيء؟ شو قلتي له؟ شو يعني شو قلت له؟ يعني شو قلتي له لما انغدرتي؟ شو قلتي له؟ غدرك الزبر، ضليتك حبيتيه بعدين ولا ما حبيتيه؟ اشتكيتي عليه ما اشتكيتي عليه؟ شو عملتي؟ شو عملتي لما حسيتي انغدرتي فيه؟ احكيك الصراحة شو عملت له؟ شو عملتي؟ كلام الناس. قلت له كلام الناس لا بيقدم ولا بيأخر صراحة، يعني ما بيهمني تبع الاوتيل شو حكوا عني، بس المهم انغدرت خلص. وضليتي معه ولا فليتي بعد الزبر لبعد الغدار؟ عيب الشوم عليك. ما بعرف انت ضليتي معه يعني ولا فليتي؟ عيب الشوم، كيف تسأل هالسؤال؟ وحدة محترمة مثلي اكيد ضليت. والله سؤالك غريب يعني. يعني أنا ما بعرف يعني انت بتشجع الشباب يعني الزبر الغدر بيعلق الوحدة، بيسحب الوحدة ولا لا؟ يعني وحدة اكلت واحد وعجبها بتروح على بيتها؟ لا طبعا لا، بدها تضلها تقعد عنده. ضليتني قاعدة، ضليتني قاعدة، بس هالمرة ما في يغدرني. ليه؟ لأني عرفت الوضع، خلص تأقلمت. يعني إذا ما يقول لي بدي فرش اسناني أنا أفتح إجري. خلص عيسى إنه كمان لهالدرجة بدك تعمل إيه؟ إيه؟ يعني كل ما إذا واحد بدي لك بدي أروح فرش اسناني بدك تفتح إجريك، عارفة حالك حتنتاكل. في واحد قال لي شكلك أنت غدرتيه، ما بعرف شو قصده. ما بعرف. كبسوني يا جماعة، كبسوني. زبر الغدار. هلا شو بتسميها هيدي الغدار كلها بجملة وحدة؟ شو بسمي اليوم اللي صار فيني اليوم؟ مثلا اللي بتاكلها شو بتسميها هيدي المنظر كله صار معك كله على بعض، حط لي اياها بكلمتين. زبر لن ينسى. زبر لا ينسى. ايه لن ينسى. بتنغدر وحده بزبر واحد بتسميه زبر لا ينسى. مزبوط. اهلين حبايبي، اهلين. جماعة كبسونا، كبسونا كلكم، كبسوني. ما بعرف شباب iPhone 7 في software اسمه 17 ولا عم يعملوا لي هاكر روسيا؟ هذا في 17. ايه معقول روسيا عم يعملوا لي هاكر بالهم فيي لانه؟ ما بعرف تركين الدنيا وشغلن فيك. ما بعرف حنعملكم poll، اذا انت غادر وحده زبر لا ينسى احمر وازرق لا، لنشوف كم واحد غادرهم. قال في واحد انا فايت فرش اسناني يا دلال. يا حول الله، كله بده يفوت يفرش اسنانه هلا، كله بده يتفرشز. اللي ماكلها اللي فايع.